رجل استثنائي جبروته لا يقهر، لا يمر اسمه أبدا مرور الكرام. استثنائي متناقض يثير الحيرة، يحبه الملايين ويبغضه كثيرون كذلك. دكتاتور لدى البعض وزعيم لدى آخرين. بعيدا عن سياسته وحروبه وأعدائه وأصدقائه، شغل جانب حياته الشخصية كثيرين، وكأي رئيس آخر كانت في حياته غرف سرية من العلاقات والزيجات. حكايتنا اليوم عن منسية خضر، الفتاة المنسية التي ادعت أنها زوجة سرية لصدام حسين، بينما يقول كثيرون أنها مجرد عشيقة كالعشرات من عشيقاته الأخريات. إليكم القصة المنسية لمنسية خضر. من هي؟ وكيف أشعلت عشق الرئيس الجبار بقبلة على جبينه؟ وكيف انتقلت من أحضانه إلى أقبية المخابرات؟ القروية التي أحبها الدكتاتور. تروي منسية خضر حكايتها لصحيفة أسوشيتد بريس وهي ترتجف خوفا، فهي تتحدث عن رجل يخافه عظماء الرجال، فكيف لا تخافه هي؟ وتبدأ الحكاية بزيارة لصدام إلى الحضر، وهي مدينة تقع جنوب مدينة الموصل، وكانت الزيارة عام 1985. أثناء زيارته مر جانب سور ثانوية البنات في القرية، حيث كانت منسية تتمشى مع زميلاتها في باحة المدرسة، ليأمر صدام رجاله بإحضارهن إليه. فأتينا وسلمنا على القائد الذي كان العراقيون آنذاك يرتعدون بمجرد ذكر اسمه، فكيف وهو أمام أعينهم ويطلبهم للمثول أمامه؟ وكيف لفتيات في عمر 17 أن يتصرفن بحضرة رجل كصدام؟ لكن منسية كانت مختلفة عن صديقاتها، فبينما سلمن بخوف وخجل، سلمت هي بقوة، بل وشدت على يد صدام، ووقفت على أطراف أصابعها لتطبع قبلة على جبينه، لتلفت تلك الفتاة الرئيس الجبار وتحرك قلبه الصلب. فهي فتاة في مقتبل العمر، لم تتجاوز ربيعها 17، تضج بالأنوثة. ليضحك صدام ويلتفت إلى مرافقه وزوج أخته أرشيد ياسين ويقول: أرشد، انطيها الدفتر تسجل كلمات بي وتجيني لبغداد. زوجة أم عشيقة؟ بينما قالت منسية إن صدام تزوجها زواجا سريا وأسكنها فيلا فارهة بالقرب من شيراتون بغداد، يقول مقربون من الرئيس أنه لم يتزوجها، بل كانت محظية من محظياته. استمرت علاقته بها 10 سنوات، كان يتردد خلالها على الفيلا التي أسكنها فيها، وقد منحها ومنح أهلها العطايا والهدايا والأموال، حتى باتت وعائلتها من أثرياء الموصل، وامتلكوا فيها عقارات كثيرة. وفي لقائها تحدثت منسية عن هذا الرجل المتناقض بحنانه الكبير إن كان هادئا، وجبروته وقسوته إن غضب، حتى أنها كانت ترتعد خوفا منه إذا ما غضب، فمزاجه كان مرعبا جدا، يجعلها تشعر بساقيها يرتجفان. فأتفه الأمور تشعل غضبه على كل من حوله، حتى إن لم تكن لهم علاقة بغضبه، ليصرخ في وجه الجميع ويظهر الوجه الآخر له، وقد ينفجر من الغضب فيطال عقابه كل من حوله. وبررت منسية عدم حملها من الرئيس أنه كان يأمر الأطباء بحقنها بإبر لمنع الحمل. ساجدة حسين تتدخل. من أبرز فصول الزواج كما تسميه هي، والعلاقة السرية كما يسميها آخرون، تدخل الزوجة الرسمية لصدام حسين التي طلبت مقابلة منسية وأرسلت لها تدعوها لقصره، لكنها خافت من مقابلتها وتجاهلت دعوتها، فقد عرفت أنها تريد سؤالها عن حقيقة علاقتها بزوجها ولمعرفتها بمدى سلطتها، وبأنها تستطيع فعل أي شيء بها دون أن ترد. لم تلبي منسية دعوة ضرتها وتجاهلتها تماما. وقد وصفت منسية علاقتها بصدام أنها كانت أجمل 10 سنوات بحياتها، وأن شعورها بالفخر لم يكن يوصف حين اختارها من بين زميلاتها، لكنها لم تخفي أنها فقدت الثقة به مع مرور الأيام. من أحضان الرئيس لسجون مخابراته. عقد عاشته منسية وعائلتها كان كالحلم الذي استيقظوا منه على كابوس مروع، إثر معارضة شقيق منسية للرئيس الجبار الذي كانت معارضته آنذاك تعني الموت. ففي عام 1995 فر أخوها سلطان إلى الأردن مع حسين كامل صهر الرئيس العراقي وزوج ابنته رغد،
ليكون يوما أسود على العائلة برمتها. فمنذ تلك اللحظة لم تلمح منسية صدام حسين، لتنقلب حياتها من حضنه إلى سجون مخابراته، إذ سكنت عائلتها غرف التحقيق والاعتقال، وصودرت كل أموالهم وممتلكاتهم، وتلقوا ما تلقوه من التعذيب والإهانات، بل دفع أفراد منهم حياته ثمنا لفعلة سلطان. واستمر ذلك حتى مقتل حسين كامل، ليطلق سراحهم بعد ذلك. ظل امرأة. لم تنتهي معاناة منسية بموت الرئيس الراحل، بل ظل شبح علاقته بها يلاحقها، إذ ورد اسمها في تحقيقات القوات الأمريكية بعد دخولها إلى العراق، بعد أن تحدث عنها سكان الموصل وعن علاقتها المقربة بالرئيس الهارب آنذاك، ليعتقلها الأمريكيون أكثر من مرة، عسى أن تدلي بشيء يفيدهم بالتحقيقات. وبقي حالها كذلك حتى إعدام الرئيس العراقي، لتتزوج بعد ذلك محافظ الموصل، ويقال إنها اتهمت بالاستيلاء على مبالغ كبيرة والهرب بها خارج العراق، حيث تعيش متخفية خائفة، تخشى انتقام عائلة الرئيس الراحل بعد كشفها للمستور أو خوفا من كشفها للمزيد من الأسرار. المعروف عن الرئيس العراقي الراحل أنه كانت له علاقات كثيرة وعشيقات، ورغم أن منسية خرجت للعلن تعلن أنها زوجته السرية، إلا أنها لم تقدم أي إثبات على هذا الزواج، رغم أن جهات كثيرة طلبته منها، لتبقى قصتها في أرشيف نساء الرئيس العراقي ضمن 5 نساء عرفن كزوجات رسميات أو سريات للرئيس، أشهرهن زوجته الأولى والرسمية التي يعرفها العالم أجمع، وهي أم أولاده وابنة خاله ساجد خير الله طلفاح. وتوجد أيضا الراقصة نضال وإيمان ملا حويش ابنة وزير الصناعات الحربية التي ارتبط اسمها أيضا باسم الرئيس العراقي. كذلك يعرف أغلب العراقيون قصة سميرة الشهبندر، وهي امرأة شيعية تزوجها صدام بعد أن أمر بطلاقها من زوجها، ويقال إنها أنجبت منه ولدا. فإن كنتم ترغبون بمشاهدة قصص هؤلاء على قناتنا، اكتبوا لنا بالتعليقات وسوف نلبي طلباتكم.